البلطجية ببيروت، البلطجية ببيروت، ويا شعبي ومطالب. باقيين اليوم وبكره وبعد بكره حتى يطلع. انت لاحظت من 10 ايام عم ننزل بقى نفلت، نحن بسميهم الاسر اللي عنا هول معتقلين، هدول مثل السجون صاروا عم يجاخرونا بايام لحد. هول معتقلين اللي لم بوابه وباع منو ارهابي. انا بتحدى اذا واحد اللي جوا بجيبته 5000 ليرة.